كدير référé ديال 6. بخير. نمشيو لقدام اخوان، كما كتشوفوا حنا فوق الموتور هنا، حنا ما بغيناش نريحوا ليه، كاين بنادم. سبحان الله العظيم. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كتشوفوا اليوم معكم فيديو جديد ان شاء الله مع خريجة ان شاء الله. بقاو معنا المراحل ديال الفيديو هذا. احنا يلاه خارجين دابا نمشيو نديرو l'essence station ونكملو الطريق. اشهد. اخوي احنا شادين الطريق السابع ان شاء الله. ها السابع هو هذا، ولكن حنا مابقيناش غنمشيو للسابع، غادي نكملوا للسد ان شاء الله. فوق الله ما شاء الله زوينة. لا وهذا ما كان البهيمات ساحين وحنا غاديين. راه يطيرك خرشاش وما يركبناش. ترن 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 ترن. راه يطيرك عيان وخاص السيلان. المهدي. oui oui، تضرب على الزيتونه اللي كاينه ديال ترن ترن ترن. ترى الحولين اللي لكن ما عرفتيهاش. ترى الحولي بقرونو اللي صايق الرونو. اخويا الطبيعة ما شاء الله، بارك الله ما شاء الله. اخويا النفسية محتاجه بحال ما هكا. فاجي فاجي. هذيك ديال الكرف. خرجوا خرجوا الدراري خرجوا. هنا كاينه المحطة ديال الغاز، كيعمروا البوطات وكيعمروا، كيجيو السيتيرنات هنا. وحنا ندورو مع الدورة غنلقاو القصر. الدراري، الاخ هشام راه حافظ الطريق، راه كيتسالى هاد الجناب هادو، راه كاع تسالاهم، اللهم بارك. دخلنا ديما حنا فيهم الحمد لله. انت راك قبل ما كنوصل ها هو للبلاصه القصر. يقول لي وصلت ليها. ها هو القصر اللي قلنا هنايا. وهذا هو اللي مثلوا فيه اخويا شحال من ديال الفيديوهات كلاه الزاوديه حاتم عمور، هو هذا اخويا. هو ها هو الدراري، باش نكونوا راجعين ونقدروا ندخلوا نديروا فيه شي تصاورات ضروري. الدخل هذا هو القصر اللي مثلات فيه الداودية. اخوان هذا هو القصر اللي مثلات فيه الداودية هنايا، واحد الفيديو كليب حاتم عمور. قصر قديم هنايا ايام الاستعمار وايام وهذا فيه واحد الرسمة، واحد الطاق ناضي ديال واحد الرسمة، وهنا المتبقى ديالو هو حط حط هذاك. يا سلام على برية ضرب لي في وجهي. تومش. الاخوان كما كتشوفوا احنا وصلنا طريق، وها هو التكرار الشيء. كاينين بلايص هنايا دايرين جاهزين داكشي من هنا، تدخل تريح تاخذ راحتك. شوفوا المنظر. الماكلة كاين، هايوات كاين كلشي. يعني تجي وحدك وتريح، تحط شي لعيبة ديالك، طيب شي حاجة ديالك، داكشي كيبقى عليك راحتك. راه كما كتشوفوا المنتجعات كاينين هنايا، زوين داكشي طبيعي زوين. اخوان دابا كنا حنا لهيه، راه فين دخلنا من لهيه تما كيبان لنا الدنيا عامرة، كاين بنادم بزاف. حنا بغينا نرتاحو مع روسنا، جينا هنايا كنا غنمشيو لهيه قدام لهيه تما ديك البلاصة مكاينش فيها بنادم، ارتاحو روسنا. داك الماء مرتاح، كتسمع صوت المية. ها هو ميدو. هو بخير دراري. كما كتشوفو ها هو السد هنا تبارك الله، كاين المسافة في الماء. غنمشيو لقدام ونريحو شي بلايصه تمانيات، تبعوا معانا. اخوان كما كتشوفوا حنا دابا كنجمعوا ويدات، ها هما العواد، ها هما غنمشيو لهيه وغادي نشعلوا العافية باش نطيبوا المسائل ديالنا. ميدو راه هو فينا، هو فوق المطار. ما عرفناش نريحو لهيه ولا نريحو هنا، نمشي بلايصه تكون قريبه ويكون فيها الظل. اليوم راه الجو مغيم تبارك الله، كاين الغيام، ربما تبرق الشمس شوية، الشمس قاصحة. نمشي كوير نريحو فيه زوين ونرتاحو هنايا. حنا ما بغيناش نريحو ليه، كاين بنادم بزاف ليه، كاينين الناس، ونريحو بحدنا هنا بعادين على الناس، نبقاو بحدنا، الجو صافي. حنا اصلا هربانين من الطاقة السلبية، بغينا نريحو بحدنا نرتاحو بحدنا. ها انتم كما كتشوفوا ها ميدو، نمشيو ليه حدا دوك القرعات راهم فينا. صافي خليه تماني، عاتك كيفاش ما يطيحش وصافي. ها الكون كما كتشوفوا داير الطريق هنا كيدوز في الجنب الواد، والمية كما كتشوفوا هنا. تبارك الله، سبحان الله العظيم، خلقنا من الماء كل شيء حي. ما كان الماء فين كتكون الحياة، سبحان الله العظيم. كتشوفوا هنا الجبال راه كان كيكون عامر حتى الليل، راه فين وعامر حتى الليل، كون طالع حتى الليل الماء. الجفاف وقلة الشتاء داكشي علاش كيكون الماء متراجع شوية، مبقاش كيكاين. الله يرحمنا وبما فيه الرحمة. دابا نشوف الكوين ديالنا فين غنريحو. اخوان خرجنا باش نخرجوا هاد الخرجه هادي ونديرو معنا الفيديو هذا، نفلوغيو هاد الفيديو هذا. السيبارة اللي كنحط فيها التليفون بقيت تهرسات، ها هي الاخر، ها هي ديالها. شنو معايا الطاجين؟ تهرسات صافي. من جيت انا من جبدتها نيس، قلت انا صافي تهرسات مشات، ما بقاش عندي فاش غنحط التليفون، كيفاش غندير نحط التليفون باش نصور. والاخر المايدو بقيت نجيب معايا ديال وما قيلاش لي. الدراري مفاجأة. معلومة. والله تا مفاجأة والله. ها انتم الدراري معلومة، الدراري اللي كيتهرسوا لهم الطواجن صحاب تخيام، ها انتم. Cercle ديال الحديد كيدور على كيجي الطاجين. الطاجين ديال الطين وكيتهرس ليه وكيتسود. وكيتشقق وكيمشي. ها هو. ها انتم الدراري، شوفوا الطاجين شحال من هرسه. كديري ferro ديال 6 ولا ديال وباقي شاد. 8، كدورو كيتسودا. ها هو ضارب طون الحرور وباقي ما كان. الله يعطيك الصحة. الله يدير الخير. المهم السيبوره جديده، احنا غنحطوها، غنركبوا فيها التليفون وغادي نصوروا لكم، تبعوا معنا.